السلام عليكم الشباب، لاباس عليكم؟ بخير؟ صحة لاباس؟ اونفورم؟ كلشي مزيان؟ تكونوا بخير، يدوز هاد كونفينمون على خير، راه قريب ان شاء الله يتسالي هادشي هذا ونرجعوا للحياة الطبيعية. الوغ اللي كنا خدمنا اخر حصة، كنا خدمنا لونفيرون مورتي اكستيريور، سيتادير المورتي ديال ديك ار بلس 2 الاكستيريور ديالو. كاينه تقريبا واحد 318 ou 320 mètres carrés. Donc, à 320 mètres carrés, مزيانين يعني بارابور الكونستركسيون، يعني الفلوس. الوغ دابا ان شاء الله هاد القصه هادي كنا شفنا المواضيع، كنا شفنا المواضيع ديالو، شفنا الفصاد بيان سور غنبقى باش ما نديروش فيهم. اوكي باش نكملوا اللي كندوزو سميتو، كندوزو المورتيي، كندوزو لاش ندوزو لي طونشيتي. هنا نشوفوا شحال النيميرو اللي بقينا فيه 11. دونك نمشيو ل 12. هنايا غادي نديرو 12 اونطري كوبيي كولي كولي، غادي نديرو او ليو دو 11 نديرو 12 12 ديال لي طونشيتي. Alors, alors, l'étanchéité. Alors, l'étanchéité, tu vois majuscule ici. Étanchéité, la d'étanchéité, bien sûr. L'étanchéité, qu'est-ce qu'on bien sûr mètre carré, بحال هادي copier coller de la couleur هنايا ندير الصال. l'étanchéité كتكون هو بالدارجه ولا بالعربيه، هو الزفت. غنديرو الزفت فين تيكون زفت، كاين تنديرو l'étanchéité او الزفت تيدار سطوحه ياك لي تيراس، وتنديروهم في لي بلوك سانيتير، وتنديروهم اوسي في لي بلوك سانيتير، وتنديروهم في لي فوال. لي فوال اللي عندنا تيكونوا في لي سوسول، كنديرو l'étanchéité verticale يعني ولا l'étanchéité murale. داكوغ l'étanchéité verticale تكون في لي فوال. دونك نبداو بلا تيراس اللي باينه، نبداو بالتيراس. داكوغ l'étanchéité لا تيراس الوغ تيراس. نشوفو شنو عندنا لا تيراس نديرو عندنا نومبر بيان سور، نديرو عندنا النومبر، عندنا نديرو 1. نطلعو نشوفو السطح ديالنا شنو فيه. لا تيراس ها هي تيراس بيان سور نديرو طونشيتي هنا، بيان سور نديرو طونشيتي. مسألة أنا ملي كنبغي ندير لي طونشيمتر و شاك جوان خصنا ناخذ واحد حتى 10 سنتيمتر. دونك لي طونشيتي كتزاد فيها مثلا هي فيها 1 متر، كتزاد دابا مثلا نفهمو دابا شحال عندنا ديستونس هنا، شحال عندنا ديستونس عندنا 10 متر ونص. هاهي 10 ونص. شوف 10 متر وي عندنا 10 متر ونص ياك في الاتجاه. كنا غنديرو 10 ونص واضح. هاد 10 متر ونص خصنا نزيدو ليها، نقسموها على 1 متر ياك باش تعطينا شحال كاين من سيغمون ديك الملاقيات. دونك الا شدينا 10، شوفوا كالكولاتريس هنا، كالكولاتريس هاي، الا خدينا كالكولاتريس هي مثلا كالكولاتريس ناخذ عندنا 10 متر ونص. الوغ 10 متر ونص السومه على 1 متر غتعطينا 10 المرات ونص ديال اللاقيات ديال لي
سميتو ديك عندك 10 متر دوك هذيك 10 متر خصنا نزيدوها نضربوها فاش فوا مثلا في واحد نديرو 10 6 سنتيم 0.06 دونك غتعطينا بخاسك واحد 63 سنتيمتر بلس 0.25 بلس 0.25 كنزيدو 25 سنتيم هنا ومن هنا دونك بلاتي دونك عندنا قلنا 0. دونك هي 63 0 دونك عندنا 0.63 فهمنا دابا الفيلم شنو هو دونك نجيو هنا ونشوفو شحال عندنا ديال ليسباس اللي يدار لان باش نعرفو شحال غناخدو من الرولو داكوغ ملي غنبداو شحال عندنا لا ديستونس هكذايا شحال نخرجو من هنا وشحال نخرجو من هنا الوغ 6 سنتيم هنا داكوغ يلا الوغ غنبداو هنا غادي نجيو هنا نشوفو الطول بيان سور دونك عندنا شحال عندنا 10 متر ما تبقاش عندنا 10 متر عندنا بلوس نديرو ايكال عندنا ايكال عندنا ايكال 10 50 ياك بلوس 0.63 ديال اش ديال دوك لي ديكالاج نقدروا بلوس 0.50 ديال الجناب داكوغ دونك عندنا 11.63 هي العرض غادي ناخذ جهه العرض اتجاه المهم هذا الاتجاه فيه هكذا الجهه الاخرى نشوفوا شحال عندنا 11 متر 11 متر نديرو فوا 11 متر غنزيدو لها 25 اللور 25 هنايا فاغول هي 11.50 11 متر ونص داكوغ ناخدو هادي فوا هادي تساوي اش عطانا 133 متر كاري دونك بلاتي تنقصو شي حاجه لان مثلا عندنا هنا مغطينش البالكونات مغطينش البالكونات اجي ممكن 11 متر تنقصو هاد لي بارتي هادو دونك ماشي 11 ناخدو غير 10 ونقصو منها نزيدو ليه هادي هما هاد كلشي ناقصو نزيدو هنايا ناخدو غير 10 هنايا اوليو دو 11 ناخدو 10 متر صافي تجينا بقاد سي بون داك لا تيراس هاك شنو درنا داكوغ دونك نمشيو لي بلوك سانيتير لي بلوك سانيتير الوغ لي بلوك سانيتير ناخدو شحال عندنا بلوك سانيتير هذا شنو عندنا الوغ لي بلوك سانيتير نمشيو لي بلوك سانيتير ديالنا سنتي اللي هما اللي هما نجي هاد الجهة ندير البلاصة بلوك سانيتير هنا بروميير ايطاج alors premier étage شنو عندي واحد البلوك سانيتير تما عندي واحد شوف عندي صال دو بان بدينا نهبط اس دي بي نشوف غادي متر 63 عندي متر 21 الو دونك نديرو واحد 63 متر 21 هنا ندير واحد عندي متر 63 واحد اخرى عندي متر 21 عندي متر 21 وناخدو هنا متر 60 هنا متر واخا ولكن هاد متر 60 هادي غادي نزيدو لها نديرو ايكال ونزيدو لها 60 سنتيم هنا 60 خصنا نطلعو 60 سنتيم بلوس
واحد 120 بلس 1 متر 20 ياك حتى الجهة أخرى هنا درنا بلس ندير 1 متر 20 بلس 1 متر 20 داكوغ بيان سور هنا غادي نهبط إكس ديالي نسوبريمي وهنا بيان سور غنجليسي ونهبط هكذا ونسوبريمي نزيدو هنا 60 سنتيم من 60 داكوغ هي متر 20 هنا 60 متر 20 نمشي لاش عاوتاني نرجعو البلان ديالي نشوف شنو عندي هنا فوالا كوطاسيون نمسحها ونخليها نمشي نشوف شنو عندي فين هنا دبليو في سي دبليو في سي عندي واحد داكوغ شوف الكوطاسيون اللي عندي فين الوغ الكوطاسيون عندي في دبليو في سي عندي 1 متر 20 عندي نشوف شي درت كيفاش 1 متر 20 واحد لا عندي غير 0.84 ندير 84 هنا ولا 90 91 باش تكون شي 52 هنا هنا متر وستين نجيو هنا غادي نديرو 97 على متر وخمسة وسبعين هادو تا هما غادي نزيد لهم متر وعشرين متر وعشرين 60 سنتيم داكوغ 60 سنتيم من هنا و 60 دونك ما جيت له جا هنا طول هنا ندير 60 الوغ هنا نديرو هنا بليس إيكال هنا غنزيدو بليس 120 هنايا غنزيدو غير زيرو باش كاين الباب بليس 0,60 سي بون فهمتو دوزيام ايطاج عندي نمشيو نعيدو هنا عندي دوزيام ايطاج فوالا بروميير ايطاج دوزيام دوزيام ايطاج البروميير هادي نمشيو لهنا هادي لا دوزيام ايطاج ايطاج سي بون دونك عندي صال دو بان فولي تواليت فولي صال دو بان عندي دوك نورمالمون عندي جوج ماشي هو شنو هيا هنا اس دي بي المهم حدا نحتاجو اس دي بي حدا طواليت شوفو لي كوطاسيون ديالو سي ميترو هذا بجوج وعشرين دونك هادي ناخدو العبارات وحدة عندي وحدة هنا عندي ميترو كابيلاسيون على جوج وعشرين سي بون متر على جوج وعشرين عشرين على هنا نضرب عشرة بحال دوك صال دو بلان تا هو فيه ميترو دونك واضح هنا il faut ajouter نديرو إيكال بلس 120 متر وعشرين هنايا طول إيكال بلس 0,60 هنايا حيت كاين الباب إيكال 0,60 باش نطلعو من الباب غير جهة وحدة هنا إيكال بلس 120 دونك هنا طرحنا هاد المسمار ديال هادو شوف مخرجوش فوالا نمشيو عاوتاني نشوفو هنا
une salle de bain, il y a de la partie ici. Ça كاملة زفت. كناخدو من هنا حتى هنا ندي متر وخمسين، ومن هنا حتى لهنا عندي متر وخمسين. دونك عندي صال دو بان هنا فيها متر وخمسين على متر وخمسين. دونك هنا اس دي بي عندي واحد هنا ان، وغادي نديرو هنايا إيكال. هاكا غادي نديرو هنا 120 بلس 1 متر 20 نفس الشيء إيكال، ونديرو هنا 120 لا 150 بلس 1 متر 20. هو هادشي اللي عندنا في لي بلوك سانيتار. بلاتي شوفو واش عندنا هنا شي حاجة أخرى شي بلوك سانيتار فوق. ما عندناش، عندنا بيت صابون متيبداش ليها. الوغ تيبقى لنا صافي هادشي اللي عندي في ليطونشيتي، حيت هادي عندي واحد الثمن الأخرى عندها ثمن. سيبريمي هادو، هادو غيكونو هنا عندهم الثمن بوحدهم حيت فيهم الفتح، راه كتكون غير تعادي بيان سور متر كاري كوبيي نكوليو هنا كولي سي بون، وناخدو ليطونشيتي كولي تاع étanchéité total étanchéité. D'accord. دابا مزيان باقي في étanchéité ندير إيكال نحسبو هادي اونتر. حنا باقيين في étanchéité. دابا غادي ندخلو ليطونشيتي. اش من étanchéité ندخلو ليها ديال سميتو فيرتيكال. étanchéité فيرتيكال ديال لي مير. étanchéité verticale. verticale l'étanchéité verticale غادي نهبطو verticale غادي نهبطو باش نهبطو هنا ونديرو لي voile de sous-sol sous-sol. C'est bon. Donc نهبطو بالسوسولات ونديرو l'étanchéité ديالنا. بيان سور هنا كوبيي كولي متر كاري موف ضرب موف هادي. C'est bon. Donc l'étanchéité verticale ها هي. إلا بغينا نخدمو l'étanchéité verticale غادي نمشيو للسوسول ياك نعطو لي ميغ بالسوسول. السوسول فين هو السوسول ديالنا إلي لا السوسول غادي ندورو على الجناب كاملين. دونك ناخدو لينيير اللي 948 على 10 948 على 10. سي بون. نجي هنا غادي ندير هنا واحد وندير هنا إيكال وناخدو البيريمتر. دونك شحال قلنا 940 غنديرو جوج فوا حل القوس 9.48 زائد 10 متر سد القوس 130. هنايا إكس. الحمد لله. الوغ نشوفو لا هوتور اللي غنخدمو عليها. شحال هي لا هوتور اللي غنخدمو عليها هنا؟ عندنا 250 تقريبا 250. غيكون هابط عندي نشوفو الفوال ديالنا حتى نهبطو بيه حتى لتحت شويه. 250 عندنا الفوال كامل باش نشوفو شو لي فوال. حنا نرجعو للفوال حسبنا ليه لا هوتور ديالو ندخلو للميتر ديالنا نشوفو الفوالات. الاول بيطون ارمي فوق فوال plancher, béton armé, sol, l'installation, béton propreté, de béton armé en fondation de semaine, pilante, longuerine, les poteaux, les voiles. خدينا فيهم 3 متر. شوف خدينا فيهم 3 متر. الوغ خدينا 3 متر
معايا. الوغ جا معايا خدينا لا هوتور اللي هي شحال 3 متر. هنا ناخدو 3 متر. 3 متر سي بون. الوغ هنا ندير ايكال وغادي نديرو هادي فوا هادي فوا هادي تساوي داكوغ. هادي شكون عندي ديال l'étanchéité verticale extérieure, bien sûr, verticale extérieure ديال الفوال extérieur. دونك هنايا اوتوماتيكمون ناخذ هادي كوبيي نكولي هنا كولي سي بون كوبي كولي ناخذ هاد البلاصه فيجينوها فيجيني وغادي نديرو هنا توتال داكوغ توتال توتال شنو نو ماشي اندوي توتال هادي ليتونشيتي فيرتيكال اكستيريور كوبيي ندير هنا كولي توتال كولي هذا هادي كوبي هادي إيكال هادي داكوغ. دونك حنا لقينا ليطونشيتي ديالنا كاملة نديرو بالموف شحال عندنا خاص واحد 117 متر كاري ديال ليطونشيتي ليطونشيتي يلا مزيان. حنا غادي ندير مزيان سي بون. دونك دابا غنمشيو لاش لو غوفيتمون مزيان. دابا غادي ندخلو لو غوفيتمون دونك نديرو غوفيتمون غوفيتمون غوفيتمون. الوغ بيان سور نعطو الغوفيتمون بيان سور حنا خصنا نقولوش مثلا واش غريسيرام ولا شوز على حسب سي بي اس ولا الكرانيتو بولي ولا صافي. دونك حنا نديرو مثلا غريسيرام غوفيتمون اون غريسيرام اون غريسيرام. اون غريسيرام اخ نشوفو لو سوسون فاش في الريتشوسي ولا في السوسون. نبداو باش في السوسون لو سوسون نمشيو ريفيتمون لو سوسون. هنا بيان سور نعطيوها نيميرو 13 اوكي نديرو هنا كولي هنا موديفيو او لي دو 12 غنديرو 13 ناخدو واحد لا كولور هنايا شي كولور عجبتنا نديرو شي كولور مثلا نديرو مثلا الخضر داكوغ غوفيتمون نمشيو نشوفو ديالنا
هذا السوسول ديالنا بغيتو عندي 9 8 على شحال على 60 1 غادي 60 طابيلاسيون على 9.8 اوكي اكس اخر نزيدو وغادي نديرو هنا ماكس كاري بيان سور نديرو هنا كولي ندير لا كولور احسن نديرو إضافة ونديرو هادي فوا 9 فوا 9 إيكال عطاتنا 87 متر كاري داكوغ دونك هنا هذا هنا نشوف متر كاري على بلان نحسبو متر ليني تنسى نحسب هذا كذا ويبقى لنا دونك نحسبو سوسول دوزيام ايطاج لا تيراس بوحدها نحسبو ليها بوحدها لان هذا دونك كاين وفي الخط نديرو لا تيراس كاين داكوغ دونك نحسبو سوسول بروميير ايطاج و دوزيام ايطاج بس السوسول دوزناه شو هنايا علاش نمشيو للريتشوسي بيان سور هنا الا بغينا نقصو هاد الحد نقصو ما بغيناش ماشي مشكل ماشي البارتي ديالها شحال فيها شي تقريبا 20 هذا نديرو عندي دوية ديال الميوغ هذا نحضرو فاسيلتير واخا نحيد هذا غادي ندير ميوغ نقصو نديرو ديدوير غادي ندير ميوغ غندير داك الميوغ شحال فيه نديرو 1 موان 1 غنديرو فيه 2 41 هنا 0.20 هنا 0 داكوغ وغادي نبطل هكا سيرفاسيك داكوغ هنا مزيان حنا غاديين مزيان دابا خصنا كنغون ديك 0.48 فاش سميتو كاين اللي كيدوزها كاين اللي مكيدوزهاش الوغ على حساب الخدمه نجيو عاوتاني هنايا شوفو فين غنخدمو عندنا بارتي وعندنا لونطري داكوغ ريتشوسي ندخلو ريتشوسي نطيحو الكوداسيون ديالو نرجعو هنا باش نعرفو شنو نخدمو لا ريتشوسي ار دي سي ريتشوسي فيه الكراجات الكراج ياك وفيه ديك لونطري لونطري داكوغ انا كراجي في لونطري عندي لونطري وحده نحاولو نطيحو هادشي مثلا لونطري ساهله شو لونطري هاد لونطري هادي شوف شحال فيها ها هي عندنا فيها تقريبا 9 هادي على ماشي 1 متر 1 متر 34 دونك عندنا لونطري هنا عندنا متر 34 على 2.94 على 2 على 94 صافي ندخلو دابا الكراجات نحسبو لا سوبرفيسي اللي من الداخل عندي 9 المترو 9 تحيد عندي 49 هو 7 ونص نحسبو لا بلو إلا نحسبو المساحة الكبيرة نحسبو هادي هنا دونك عندنا بريسك 8 مترو متر
الوغ ناخذو هادي سي بون. الوغ نجلسو هنا فوالا حنا غاديين هكا حنا مزيان. الوغ شوفوا بقاو لنا زيسكالي ندوزو حتى الاخر. ودابا بروميير ايطاج فيه لي شومبر فيه لا فيه شويه ديال المشاكل ولا ما كاين شي مشكل. ندخلو هنا بروميير ايطاج ونبقاو على البروميير ايطاج دقه دقه. دونك حسبنا سوسون واحد جوج، حسبنا الكراج ريد شوسي والبروميير ايطاج ها هما سي بون. بروميير ايطاج شوفوا شنو عندنا في لي بروميير ايطاج. بيان عندنا الصالون عندنا دو ديتاج تندخلو في لا كونسيبسيون سي بون. تدخلو في لا كونسيبسيون هنا ديال هادشي كامل خصنا نحسبوهم دقه دقه كل وحده ندوزو لها الزليج ديالها. نبداو بهاد الصالون هذا تاع لا كوطاسيون ديالهم هادي هادي. نجيو هنا بروميير ايطاج نجيو هنا فوالا نديرو الصالون لو صالون نديرو 1 نديرو الوغ الطول 5 متر 5 متر و 60 هو 5 متر و 6 هو 0 شي عندنا هكا. بيان سور عندي هاد لاسوي هادي من بعد نحسبو لي السوي ندورو عليهم. هاد لاسوي هادي خصك تحسب من بعد نحسبوهم. حاولنا نكتب وحده نيت باش ما نزعقوهاش. نشوفو لاسوي شحال فيها مع هاد الهون السوي وشحال عندنا حيت هنا في بيان سور عرفتي لاسوي شحال فيها متر و 26 السوي. السوي عندي وحده شحال قلنا هنا 0.20 العرض ديالها 0.20 متر وشحال ناقص كوطاسيون. الوغ كوطاسيون متر و 26 الوغ لاسوي فيها 1 متر 26. الشامبر البالكون ديالها تلقى هنا الشامبر تسمى بالكون داكوغ. لي سوي ديالهم لي سوي عندي شامبر وحده البالكون وحده انا السوي عندي جوج ديال لي سوي صافي. الوغ شوفوا كوطاسيون الشامبر عندي 83 هنا 3 84 على شحال على جوج 95 على جوج 95 ياك. البالكون شوفوا البالكون شحال فيه شوفوا البالكون حيت الكوطاسيون عندي صافي البالكون عندي البالكون من هنا البالكون عندي فيه 2 متر 4 هنا 2 متر 4 على 89 0.90 91 داكوغ. بقاو ليا لي سوي هاد لي سوي شحال فيهم هاد البال 75 شحال فيه 90 ناخذ حنا 80 دونك هنايا 80 على 0.20 هادو هما لي سوي هنا ونجرب بحال هكا داكوغ. دونك شنو خدينا الصالون وخدينا لا سوي خدينا الشومبر خدينا البالكون لا سوي سي بون. نزيدو دونك شنو دوزنا نتوما تبعو معايا دوزنا هاد لا شومبر فوق العرض ديالو درنا لا بارتي كامل خصنا صافي سي بون.
ندير أرضية كويزين راه باينة هنا جوج 84 على جوج 12 3 12 ديالها دونك ندخلو هنا كويزين عندنا وحدة اون عندنا ثلاثة وحدة 12 على جوج 84 d'accord bien sûr رجعنا لا السوي ديال لابورت عندنا شوف عندنا بالكون عندنا بالكون ثانية بالكون البالكون هذا البالكون ديالنا شوف نولي البالكون ديالنا هذا 13 البالكون ديالنا من هنا حتى هنا متر 94 على 90 متر 94 على 90 البالكون ديالنا متر 94 على 90 هنايا عندنا واحد بالكون و بيان سور عندنا لا ستوري ديالو كوبيي نقولي أنا أولي نديرو في الآخر نجمعهم اللي بغينا نزيدو لا سوي لا شامبر هادي شامبر هذا شامبر نرجع كامل هنايا 4 24 لأن كلشي يدوز لي جوج 3 صفر 5 هي 3 5 ماشي أنا لا سال حسبنا ماشي لا السؤال ديالها سي بون ندوزو لا شومبر أخرى شومبر ثانية هادي شومبر عندي 4 21 على 3 4 خوانات البالكون عندنا بالكون ماشي 2 شامبر احنا غادي مزيان حسبنا هاد الباج بقينا هاد الهول ولي صال دو رجعنا الهول هذا عندي فيه 3 متر 3 متر و10 حوادث 3 0.5 هنايا جوج 84 هذا متر 50
خلينا salle de bain. La salle de bain, on a dit 12 ans. Salle de bain. Deux parties. Il y a SDB, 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 ND1. شنو الكوداسيون ديالو نشوف الكوداسيون ديال هاد لاصال دو 20 هادي متر 27 متر 30 هنا متر 70 خلينا هاد السنة هذا متر 20 هنا جوج متر 70 متر 20 متر 20 أنا متر 70 متر 20 هي متر 70 متر 20 ديكو هنايا هنا متر 20 هنايا نديرو 3 متر 70 هو الطول والعرض هنا واحد فوالا هنايا دبليو سي دبليو سي الوغ شوفو واش نحسبها حسبنا الصالون الشومبر بالبالكون ديالها دزنا الكوزينه حسبنا شنو ليها دزنا لي صال دو هذا بقاو لنا هاد لي سو ديال هذا لي دبل سي هادي وهادي هاداك الشومبر على سبب هادي وهادي نزيدو السي ندير السي هادي نديرهم جوج السي ديال لي صال دو بان نخرج جوج هنايا ونديرو نديرو دو داك هادشي اللي عندنا في البروميير ايطاج دونك نحاولو نديرو شي تغابيل باش نعرفو شنو حسبنا دونك درنا حيت ما نكملش دابا حيت ما يكفيناش حتى تكون ان شاء الله داخلين معايا باش نزيدو نصبحو مزيان حسبنا ليطونشيتي دوزنا في السطح دوزنا في لي صال دو بان البلوك سانيتير ودوزنا في لي فوال اليوم حسبنا الروفيتمون ديال الصول ديال هادشي كامل ان شاء الله حتى الحصه الجايه ونكمل داكوغ ان شاء الله يلا